أعزائي مشاهدي قناة حلاب وتسمين ديري أند بيف على اليوتيوب، أهلا وسهلا بحضراتكم. الموضة الجديدة النهاردة في تغذية المواشي هي في كلمتين: الأزولا والبانيكام. البانيكام والأزولا بنسمع عنهم كتير وبصيغ مختلفة، ومن شركة بتستورد البذور أو بتنتجها أو بتوزعها علشان تزود المبيعات، وده طبعا هدف محمود للشركة اللي بتبيع. ولكن من حقك عزيزي المربي ان انت تعرف كل الحقائق عن بدائل الاعلاف الرخيصة زي البانيكام والازولا. هكلم حضراتكم ان شاء الله في حلقتين منفصلتين عن الازولا والبانيكام، وهنخصص حلقة النهاردة عن البانيكام، وهحط قدامكم الحقائق العلمية عن البانيكام كلها علشان تعرف ازاي امتى تشتري بانيكام وتشتريه بكام وهتدخله في العليقه بنسبه كام، وهيوفر لك قد ايه، وهيزود لك في الانتاج ولا مش هيزود لك في الانتاج. وده طبعا كله مش هتقدر تعرفه الا لما تعرف الحقيقه الكامله عن البانيكام. خليكم معانا. اهلا بيكم. ايه هو البانيكام؟ البانيكام هو عشب معمر يصل ارتفاعه إلى 2 متر من فصيلة النجيليات أو النجيلة. يسمى البانيكام مومباسا نتيجة لتطويره في البرازيل. هو بينمو طبيعيا في أفريقيا وفي أمريكا اللاتينية وفي تنزانيا بالتحديد، وتم نقله من تنزانيا بالتحديد وتطويره في البرازيل، ويستخدم في علف الحيوانات، وتختلف قيمته الغذائية حسب طول العشب، معدلات التسمين من اليوريا والفوسفات. ثالث حاجة طبيعة التربة. زراعة البانيكام. البانيكام يمكن زراعته في عروتين أساسيتين: العروة الصيفية والعروة الشتوية. بيزرع بالبذور أو الشتلات. أفضل زراعته عن طريق الشتل لحصول على معدل إنبات أكبر، إنبات خضري وإنتاج، ويروى بالغمر أو الرش أو التنقيط أو المتاح. وهو أصلا نبات غير محب للماء ولا يستهلك مياه الري كثيرا، لأن الفدان يستهلك في السنة كلها 3200 متر مكعب من المياه، وده طبعا استهلاك ضعيف جدا من مياه الري. العروة الأولى اللي بتزرع فيها البانيكام من مارس وحتى منتصف مايو، ولا ينصح بزراعته بعد منتصف مايو علشان الحر بيأثر على الإنبات. والعروة الثانية من سبتمبر وحتى منتصف ديسمبر، ولا ينصح بزراعته بعد منتصف ديسمبر لأن البرد برضو بيأثر على الإنبات وعلى إنتاجية البانيكام. إنتاجية البانيكام المزروع لازم نتكلم بعد ما اتكلمنا عن طرق زراعة البانيكام، ونعرف دلوقتي إنتاجية البانيكام علشان نعرف هيدينا قد إيه مادة جافة في السنة، وهيدينا قد إيه أعلاف خضراء في السنة علشان نعمل حسابنا. طبعا البانيكام بيتفوق في الإنتاجية على البرسيم بأضعاف، لأن احنا ممكن ناخد منه من 9 إلى 10 حشات في السنة الواحدة، بمعدل حشة كل 32 يوم في الصيف وحشة كل 45 يوم في الشتاء. طبعا الهكتار بينتج 25 طن من المادة الجافة سنويا، ومما يعادل 55 طن من الأعلاف الخضراء من البانيكام سنويا. على فكرة الهكتار بيساوي 2.4 فدان أو 2.5 فدان. طبعا الأسعار اللي بنسمع عنها عن البانيكام المجفف من 1600 إلى 2400 جنيه للطن المجفف، طبعا أسعار مبالغ فيها جدا بالنسبة لعشب مقاوم للملوحة وموفر للمياه ووفير الإنتاج من 9 ل 10 حشات في السنة. وطبعا لما نزرع البانيكام غير لما نشتريه، هيبقى موفر جدا فعلا، ويبدأ يخفض لنا من تكاليف الإنتاج سواء التسمين أو الحلاقة. البانيكام بيتحمل ملوحة التربة من حتى 12,000 جزء في المليون، ولكن زراعته طبعا في 12,000 جزء ملوحة في المليون من التربة طبعا بيبقى غير ذات جدوى اقتصادية، وطبعا مش هينتج الانتاج المتوقع منه او
مش هيكلف اكتر علشان ينتج كميه اقل. طبعا ينصح بزراعه البانيكام في ملوحه لا تزيد عن 4000 جزء في المليون، ولكن اذا كانت ملوحه المياه الري اقل من 4000 جزء في المليون ازرع على طول البانيكام وما تفكرش. تعالوا بينا نتكلم عن البانيكام كعلف للمواشي، حلاب وتسمين، وازاي نعرف نستخدمه. طبعا زي ما اتفقنا تختلف القيمة الغذائية للبانيكام كعلف أخضر أو مالئ حسب طبيعة الأرض والتسميد الأزوتي والفوسفاتي وعمر النبات وارتفاعه. يعني القيمة الغذائية للبانيكام متغيرة وغير ثابتة حسب ما تخدمه في الأرض بالتسميد الأزوتي والتسميد الفوسفاتي وعمر النبات وارتفاعه وطبيعة التربة. طبعا زي ما اتفقنا على حسب درجة الملوحة، لو زادت الملوحة عن 4000 لا ينصح بزراعة البانيكام، ولكن لو كانت ملوحة مياه الري أقل من 4000 وحدة في المليون نزرع على طول، واحنا مطمنين ان احنا هناخد انتاج عالي من البانيكام. طيب، يعني الابحاث اثبتت ان اعلى قيمه ممكن تاخدها من البروتين الخام من البانيكام هي 22% على حساب الماده الجافه المأكوله، وطاقه 2900 كيلو كالوري لكل كيلو جرام ماده جافه مأكوله. وده كله بنحصل عليه لما النبات يبقى ارتفاعه 120 سنتي، ويما يكون التسميد بمعدل 200 كيلو يوريا و30 كيلو حامض فوسفوريك و10 كيلو سلفات البوتاسيوم للهكتار. طبعا هتقل نسبة البروتين إلى 18% لو طول النبات بقى أطول من 120 سنتي. مثلا لو وصل إلى 160 سنتي ترتفع الألياف طبعا الخام إلى نسبة 35% على نفس كمية التسميد، ولكن اختلف الطول أو ارتفاع النبات، واختلف كمان نسبة الألياف، لأن النبات زاد في النضج وزاد في نسبة الألياف، وكلما زاد في النضج زادت نسبة أليافه كطبعا أعلاف مالئة خضراء وكأعشاب تنتمي إلى فصيلة النجيليات. طبعا هتقل نسبة البروتين وتنزل وتنحدر إلى 12.5% إذا قل مستوى التسميد النيتروجيني والفوسفاتي. لو قل معدل التسميد دوت هيقل نسبة البروتين الخام في البانيكام إلى 12.5%. طيب لو أنا بشتري بانيكام من بره أعمل إيه؟ لازم أحلل البانيكام واشوف مكوناته الغذائيه والبروتين الفعلي اللي موجود فيه، وماليش دعوه باللي بيبيع لي بيقول لي ان نسبه البروتين 18 او 20 او 22 او 14. لازم اتاكد بنفسي، لان القيمه الغذائيه للبانيكام بتختلف بعوامل كتيره جدا، منها طول النبات، نضج النبات، طبيعه التربه، الري، طبيعه التسميد الازوتي والفوسفات. إذا اتفقنا إن البانيكام ينتمي إلى العشب أو الأعلاف الليفية المالئة أو الأعلاف الخشنة أو الرافج، واللي بتحتوي على أكثر من 30% من الألياف، ولا يعتبر البانيكام من الأعلاف المركزة أو المركزات، ولا يعتبر بديلا للأعلاف المركزة أو المركزات. إذا دلوقتي زي ما بنسمع في السوق ان البانيكام بديل الصويا، لا هو مش بديل الصويا او اي مصدر اخر للبروتين الا اذا اللي بيساويه تماما في التركيب الكيميائي للاعلاف الخضراء المالئه والمجفف. يعني مش اي بروتين بيحتاجه الحيوان بيحتاج بروتين كميات محددة من الأحماض الأمينية اللي هي بتكون البروتين. طبعا البانيكام مفهوش نفس أنواع البروتينات اللي موجودة في فول الصويا، ومفهوش نفس أنواع البروتينات حتى اللي موجودة في البرسيم الحجازي. فلازم على أي حال بيتنوع مصادر
البروتين للحيوان من المركزات ومن الأعلاف المالئة علشان ندي الحيوان البروفايل المناسب ليه من الأحماض الأمينية اللي بتساعد على زيادة الإنتاج، سواء إنتاج اللحم أو إنتاج اللبن. يبقى اتفقنا ان البانيكام مصدر عشبي للبروتين، ولكنه ليس بديلا لاي خامة علف، خصوصا الاعلاف المركزة، الا اذا حققنا احتياجات الحيوان من البروتين الخام ومن الالياف ومن الطاقة زي ما اتفقنا. طيب نستخدم ازاي البانيكام في تغذية المواشي حلاب وتسمين علشان نستفيد منه اكبر استفادة، يقلل لنا التكاليف ويزود لنا الانتاج؟ طبعا هنستخدم البانيكام كخامة من خامات الأعلاف المالئة، الخشن الرافج اللي بيساعد على الاكترار وإنتاج اللعاب والهضم الميكروبي، وبيساعد على أعلى إنتاج من الهضم الميكروبي في كرش الحيوان زي ما اتفقنا في فيديوهات كتيرة قبل كده. طيب هنستخدمه ازاي البانيكام؟ هنستخدمه كبديل لجزء من الأعلاف المالئة على أن يتم حساب احتياجات الحيوان من البروتين والألياف والطاقة بدقة من الأعلاف المركزة والأعلاف المالئة علشان نستغل رخص سعر البانيكام، خصوصا لو احنا بنزرعه. طبعا اتفقنا ان احنا لو ما بنزرعش البانيكام او لو بنزرعه يبقى احنا هنتأكد من احتياجاته من التسميد 200 كيلو يوريا للهكتار، وزي ما اتفقنا التسميد الازوتي والتسميد فوسفاتي هو اللي بيأثر على القيمة الغذائية للبانيكام. لما احنا نزرعه هنعرف، ويستحسن لما نيجي نحش كل حشة نحلل مكونات تحليل كيميائي لمكونات البانيكام ونعرف هو بيحتوي على كام في المية دلوقتي بروتين، علشان كمان نعرف ان احنا لازم نعمل ايه لو البروتين قل، ولازم نستمر على ايه لو البروتين عالي. زي ما اتفقنا عند حد معين من التسميد الازوتي والفوسفاتي يوصل البروتين ل 22%، ولكن على ارتفاع معين، على نضج حيوان معين، وحسب طبيعة التربة. طبعا لازم لما نيجي ندخل البانيكام في العليقة بندخله على حسب قيمته الغذائية من البروتين والطاقة والألياف والرماد، وأيضا قيمته الفيزيائية زي ما اتفقنا من الألياف المؤثرة ميكانيكيا اللي اتفقنا كتير، من 3 اللي طولها من 3 ل 5 سنتي، واللي بتدعم صحة الكرش والاكترار وإنتاج اللعاب والهضم الميكروبي اللي بينتج عنه إنتاج وفير جدا من اللحوم والألبان. زي ما اتفقنا الحيوانات المقترة آكلة عشب، لو اشتغلنا على خلق الله في الحيوانات المقترة انها آكلة عشب هنقدر ناخد اعلى انتاج منها، سواء من اللحوم او من الألبان. طيب امتى اقدر استخدم البانيكام بدرجة كبيرة جدا عشان اوفر على نفسي؟ انا في حالات الأنية او الجنية زي ما المربي في مصر بيقول، او في غرض تربية الحيوانات للتوالد فقط، يعني ما بتنتجش لا لحم ولا لبن، لا تسمين ولا حلاب في مرحلة النمو، ممكن اعتمد على البانيكام بنسبة 85%، ولكن بشرط ان انا احلله واعرف قيمته الغذائية والبروفايل بتاعه من الاحماض الامينية اللي هي بتكون البروتين اللي الحيوان بيحتاج كميات معينة، احتياجاته كميات معينه من كل نوع من الاحماض الامينيه. يعني مش شرط ان انا اقول بروتين خام ان هو هيكفي الحيوان، لا، بروتين الخام لازم اعرف مكوناته من الاحماض الامينيه الاساسيه والغير الاساسيه واللي محتاجها الحيوان علشان ينتج كميه معينه من اللحوم والالبان. طبعا في حالات التسمين والحلاب لا يمكن بأي حال من الأحوال الاعتماد على البانيكام بصفة منفردة لوحده، طبعا لأنه لازم يدخل في العلائق بنسب، في العلائق الحلاب والتسمين بنسب معينة حسب قيمته الغذائية اللي قلنا إنها بتختلف باختلاف طول النبات، طبيعة التربة، ونوعية التسميد الأزوتي والفوسفاتي.
طيب في آراء بتقول إننا ممكن ندخل البانيكام بنسبة 50% للحلاب والتسمين مع زيادة في التحويل بنسبة 30% في اللحم واللبن. طيب أنا أصدق الكلام ده؟ تعالوا بينا أجاوب لكم على السؤال ده بطريقة علمية ومنطقية سهلة جدا. للإجابة على السؤال ان انا ممكن استخدم البانيكام بنسبه 50% في الحلاب والتسمين واحافظ على الانتاج او ازوده، هنعرف دلوقتي، او اقلل التكاليف هنعرف ازاي. اولا في التسمين. طيب علاية التسمين من المعروف ان الالياف فيها او الاعلاف المالئه لا يجب ان تزيد عن 16.5% من اجمالي الماده الجافه الماكوله في العلف. الماده الجافه الماكوله قلنا لما بنشيل الميه من خامات العلف المركز او المالئ، هي دي بيبقى اسمها الماده الجافه الماكوله اللي بيستفيد منها الحيوان. بنشيل الميه خالص لان هو الحيوان ما بيستفيدش الا بالماده الجافه، واحنا لما بنتكلم عن التغذيه بنتكلم بالماده الجافه الماكوله، ما بنتكلمش عن الرطوبه اللي فيها. طيب لما نعرف ان نسبه المالئ، وطبعا البانيكام من الاعلاف المالئه، لما نعرف ان نسبه المالئ او الالياف في علائق التسمين ما تزيدش عن 16.5%، طبعا يبقى ما اقدرش احط 50% بانيكام، لان البانيكام بيحتوي على 60% من الالياف من نوع NDF، وطبعا دي لو زادت عن حيوان التسمين عن نسبة 40% من إجمالي المادة الجافة المأكولة، دي بتقلل المأكول لعجول التسمين. لما تقلل المأكول طبعا بتقلل التحويل، وبتقلل تحويل العجل للحم والاستفادة من القيمة الغذائية للأعلاف، نتيجة لأن أنا زودت NDF أو زودت الألياف. لما زود الألياف الشهية بتقل، بيقل المأكول، طبعا بيقل الإنتاج بطبيعة الحال. طبعا الألياف من نوع NDF اللي موجودة في البانيكام اللي هي بنسبة 60% من المادة الجافة، طبعا احنا عندنا كمان في المركزات اللي احنا نحطها سواء الصويا سواء الذرة سواء الردة، عندنا برضو NDF، ألياف من نوع NDF اللي لازم ما تزيدش في علائق التسمين عن 40% علشان ما يقلش المأكول ويقل التحويل. طيب في الحلاب ازاي ندخل البانيكام في الحلاب؟ احسن طريقه علشان نستغل سعر البانيكام ونقلل التكاليف وفي نفس الوقت نحافظ على الانتاج او نزوده بطبيعه الحال. في الحلاب طبعا نسبه الالياف يجب ان لا تزيد من نوع NDF، الالياف في العلية يجب ان لا تزيد عن 32% للابقار عاليه الاضرار من نوع NDF. طيب اذا زادت طبعا هيقل المأكول، طب ولو قل المأكول طبعا هيقل الانتاج، وده طبعا لا انا ولا انت عايزينه ابدا. طبعا لا يحتوي البانيكام على التكوين البروتيني من الاحماض الامينيه زي ما اتفقنا الكافي لاحتياجات الابقار الحلاب من الحفظ والتناسل وانتاج الحليب. عشان كده من المسلم به واللي لازم سواء في الحلاب او في التسمين ان احنا ننوع مصادر البروتين، علشان كل مصدر للبروتين فيه عدد معين من الاحماض الامينيه مش موجوده في المصدر الثاني من البروتين سواء من الاعلاف المالئه او المركزات. طبعا يمكن توفير احتياجات الابقار الحلوب المختلفه من انواع البروتينات والاحماض الامينيه المناسبه للانتاج للابقار حسب انتاجها وحسب عمرها وحسب جوده الحليب المنتج من دسم وبروتين. طبعا لازم ننوع مصادر البروتين سواء كان من الاعلاف المالئه او من الاعلاف المركزه علشان نحصل على البروفايل من الاحماض الامينيه اللازم لانتاج وفير من اللحوم والالبان. طبعا بعد ما عرفنا كل حاجه عن البانيكام من زراعته، من نوعه كعلف يستخدم في ايه، من نسبه البروتين، من البروفايل بتاع الاحماض الامينيه بتاعه البروتين، من في طاقه قد ايه، بيستخدم سماد قد ايه، بيقاوم الملوحه ازاي. عايزين نعرف في الاخر ايه هي الخلاصه يا دكتور؟ الخلاصه
يستخدم البونيكام كخامة من خامات الأعلاف المالئة الجافة أو الخضراء، يدخل في تكوين العلائق، يعني لا يعتمد عليه اعتمادا كلي الا بنسبه 85% في حالات الانيه او الجنيه او التربيه اللي انا ما باخدش منها لحم او لبن. يبقى ممكن ادخل البانيكام في اعلاف الحلاب والتسمين حسب القيمه الغذائيه للبانيكام اللي انا قلت ان احنا لازم نحللها بعد كل حشه او بعد كل شراء، نحلل فيها بروتين قد ايه البانيكام، في الياف قد ايه البانيكام، في رماد قد ايه البانيكام، وفي طاقه قد ايه البانيكام، عشان نعرف ندخلها في علائق الحلاب والتسمين ونزود بيها الانتاج ونقلل السعر. انما لو سمعنا زي ما بيقول لنا اللي بيبيع لنا انه عايزك تستهلك كتير عشان تشتري كتير، يقول لك ان انت تدخل بانيكام بنسبه 50% فيها علائق الحلاب والتسمين، ده غلط تماما، ولازم كل حاجه تتحسب بدقه شديده جدا. طبعا البانيكام لازم يكون نحرص ان هو يكون من 3 ل 5 سم علشان نحصل على نسبه من الاعلاف من الالياف المالئه المؤثره ميكانيكيا من 3 ل 5 سم اللي بتدعم حركه الكرش والهضم الميكروبي والاقترار وانتاج اللعاب. مره ثانيه يا جماعه واخيره، البانيكام ليس بديلا لشيء، بل هو من خامات الاعلاف المالئه الرخيصه اللي ممكن تتوظف في علائق الحلاب بحيث نحافظ على علائق الحلاب والتسمين متزنه علشان نحصل على اعلى انتاج بارخص سعر. طبعا زي ما اتفقنا البانيكام ممكن نستفيد منه ويرخص لنا التكاليف لو دخلناه بنسبه معينه حفاظا على نسبه الالياف ونسبه البروتينات ونسبه الطاقه. ان شاء الله لو قدرت توصل له 50%، طبعا اتفقنا مش هنقدر نوصله 50% في علائق الحلاب والتسمين، لان نسبه الالياف من نوع NDF لازم ما تزيدش في علائق التسمين عن 45% وما تزيدش في علائق الحلاب عن 32%، لانها لو زادت هتقلل المأكول وبالتالي هتقلل الانتاج. اذا البانيكام فعلا صيحه جديده، فعلا موفر، فعلا انتاجه وفير من 9 ل 10 حشات، فعلا البروتين بتاعه ممكن يوصل 22% وممكن ينزل ل 12.5%. علشان كده يا جماعه البانيكام لازم نحلل واحنا بنشتري التكوين الكيميائي المواد الغذائيه في البانيكام من البروتين والطاقه والالياف، ولازم نحلل كمان لو احنا بنزرع في كل حشه علشان نوصل للحيوان احتياجاته من البروتين والطاقه والالياف مظبوطه علشان يدينا اعلى انتاج باقل تكليف. ما ينفعش ندخل البانيكام عشوائي، البانيكام مفيد، البانيكام رخيص، البانيكام انتاجه الخضري وفير وانتاجه من الماده الجافه وفير، لكن لازم ندخله في علائق الحلاب والتسمين بمنتهى الحرص والدقه علشان نوصل للحيوان علائق متزنه باقل التكاليف واعلى انتاج. اعزائي مشاهدي قناه حلاب وتسمين، نتمنى النهارده نكون كشفنا اللثام عن البانيكام وصيحه البانيكام والكلام الكتير اللي اتقال عن البانيكام، ودلوقتي حضرتك كمربي هتقدر تعرف الكلام الصح اللي اتقال عن البانيكام من الكلام الغلط اللي اتقال عن البانيكام، وبلاش نقول الغلط، الكلام المبالغ فيه علشان زياده نسبه المبيعات، ودي وظيفه كل واحد ناجح عايز يبيع. لكن قلت من حقك عزيزي مشاهد قناه حلاب وتسمين، سواء كنت مربي او صاحب مزرعه او مهتم بالمجال، تعرف كل حاجه عن البانيكام وتعرف تستغله ازاي، وتعرف محدش يديك معلومه غلط تندفع بيها وتخسر، رغم ان البانيكام رخيص وممكن يقلل لنا اسعار العلائق في الحلاب والتسمين ويزود الانتاج. عزيزي مشاهد قناه حلاب وتسمين، لو اول مره تشاهد القناه حلاب وتسمين دير اند بيف على اليوتيوب، ارجوك ادعم القناه، اشترك وفعل الجرس
انشر الفيديوهات يستفيد أكبر عدد من مربي الإنتاج الحيواني علاب وتسمين. سعدت جدا بلقائكم وبصحبتكم، وإلى اللقاء في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.